السلام عليكم متابعين ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. تحياتكم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وفيديو جديد نهار ان شاء الله يا ربي نطيب الخبز. المهم انتم معايا حتى الاخر ان شاء الله يا ربي نطيب الخبز برا الفران ديال العود. المهم خليكم معايا وما نساوش اللايك. ها انتم الفران ديال العود، بسم الله. ودابا غنشعلوا النار، الله ينجينا ونجيكم منا ونجي جميع المسلمين. نشعلوا العافية باش نطيبوا الخبز ديالنا ان شاء الله يا ربي. وتحياتي لكم وتحية المتتبعين ديالنا كاملين فين ما كانوا، يا داخل وطني خارج وطن. ها انتم انا شعلتها، خليها تنوض. عرفتوا واحد الربيع تبارك الله، خضيضر مزيان، ونشوفوا المنظر ديالو واعر حتى باب. نتوما شوفوا النار شعلات، الله يمدينا ونجيكم منا. عليكم. هيا صافي قلت السلام عليكم، قولوا كي دايرين، لاباس عليكم؟ قولوا كي دايرين. غضبانه صافي كاع الصباط، خصنا الصباط تكون في الدار. ها انتم الخبز راه شاعل، حنا جالسين كنتسناو يحمى باش نطيبوا الخبز ديالنا ان شاء الله يا ها انتم. حنا جالسين هنا في فردوس وصفاء هنايا. المهم نطيبوا الخبيزه ديالنا ان شاء الله يا رب، نطيبوا الخبز ديالنا ونشاركوها معكم. المهم انتم معنا، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم فيما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. تحياتي لكم. ماما. ها انتم هو بدا كيحمى شوية، دابا غنزيدو شوية د العواد ونخليه نحركو ونخليه. هما دابا جبرتوني بحال الصراحة، هادي الخضرة كيكون عندها كيف فيهم الديسير وداكشي كيجيو نتوما كطيب لهم الخبز. صافي نتوما عواد، ودابا الفران ديالنا حمى تقريبا، حسوا شوية نطرح الخبز ديالي ان شاء الله يا ربي. وانتم معايا كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، تحياتي لكم. ما تنساوش اللايك. ها انتم دابا جبرتوني غنشارك معكم واحد الكروسو كيجي مزيان، غنديرو تا هو الفران ان شاء الله يا ربي. عندي هنايا الخميره والزيت، عندي واحد الخماره والسكر، كاس الزيت وكاس السكر والملحه والطحين والماء دافي ان شاء الله يا ربي. بسم الله نبداو العجينة ديالنا. عندي هنايا الملحة، واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، نديرو شوية ديال الخميره ديال العجينة، نتوما عارفين دابا الحرارة دغيا كيخمر، ونزيدو خمارة الحلوى. صافي، وهنا زبدة التوريق نتوما عارفين، والماء دافي. بسم الله خلطت هادشي هذا مزيان، وساعة نزيد ان شاء الله يا ربي الطحين، شوية شوية الطحين. المهم نتوما معايا المتتبعين ديالي. ها نتوما الخليط ديالي تخلط، كنزيد الطحين شوية شوية ونعجن ونشوف، نعجن العجينة ديالي ونشوف. قلت عجن ضروري غنشارك معكم شي حاجة ان شاء الله يا ربي. الفران ديال العواد صراحة خبز ديال العواد كتجي فيه اي حاجة مزيونه، هي الكيكه هي الحلوة هي كرواسه، ولكن خاص اللي يعرف يعني ما يحميش بزاف باش ما يحرقش، حيت سخان بزاف كيحرق. المهم نعجن العجينة ديالي ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي. ها انتم معايا متتبعين ديالي. ها انتم العجينة ديالي انا عجنتها صراحة، عطيتها ليك خعيط الورني صغير واه لكتها. ها انتم العجينة ديالي صراحة الله دلاك عطيتها لك، واخا هنايا في البانيو دلكتها. شوفوا ما كتلصق في اليدين ما والو. انتم خاصها تكون العجينة خفيفة شوية. ودابا غنغطيها بالسلوفان ونخليها تخمر شوية هنايا، وديك الساعة نرجع ليها. انتم دابا العجينة ديالي هي هذه، وغنغطيها بالسلوفان ونخليها تختمر شوية ان شاء الله يا ربي. وعاد نرجع نقطعها عاوتاني كبيرات ونخليها ترتاح، وعاد نتلقى معكم بحال كتغاي. المهم انتم معايا. الخبز ديالي ها هو هذا، غنمشي نجيب الخبز ديالي ان شاء الله يا ربي وغنطيبه. شوفوا تبارك الله حما، شوفوا الجمر كاين الفحم. دابا غنمشي نجيب الخبز ديالي باش نطرحه ان شاء الله يا ربي. هانتوما دابا نعدل الشطابه باش غنشطب ان شاء الله يا ربي الخبز ديالي. نطيبو الخبز ديالنا بس، حيت الخيط كيتحرق لي بالعافية. ها انتم انا شطبت الخباز والخبز ديالي خمار تبارك الله فينيا. شوفوا تبارك الله مارت. ودابا غنطرح الخبز ديالي ان شاء الله. ها انتم الخبز ديالي طيبتها وساليتها، جات يا سلام. ودابا غندوز نقرص ونشوف العجينة ديالي الكرواسون ان شاء الله يا ربي. وها انتم معايا صافا. هي كتاكل شنو كتاكل؟ كتاكل خبيزه. المهم انتم معايا نشوف العجينة ديالي واش خمرت ولا لا. ها انتم العجينة ديالي ها هي اختمرت لي، ودابا غنقطعهم ان شاء الله يا ربي. like like. ودابا غنقطعهم ان شاء الله يا ربي وغنعملوه في نفس الصينيه. المهم نقطعهم ونرجع معكم، انتم معايا. انتم العجينة ديالي، هانتوما انا نقطعهم كاملين، نقطعهم بحال هكا كويرات صغارين. وديك الساعة خليهم شوية وساعة نبدا نطلق العجينة ديالي ان شاء الله يا ربي. علاش كتغيفها عادية. المهم انتوما معايا متتبعين. هانتوما دابا غنغطيهم السلوفان غنخليهم يرتاحوا شوية، وديك الساعة غنطلقهم ان شاء الله يا ربي. هانتوما دابا انا بديت كنطلق بالزيت، وعندي هنايا الزبدة مذوبه. عاد الساعة كندير لهم الزبدة مذوبه وكنطويهم بحال شكل رغيفه عادية وصافي. هانتوما كنعدل وحده في وحده، رغيفه في رغيفه باش كيجيو مورقين، وكندهنهم بالزبده وصافي. وكنطوي الرغيفات ديالي عاديين. نتوما عارفين اي واحد كيعرف يطوي الرغيفه. كنشاركوا معكم وصافي المتتبعين ديالنا. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، تحياتي لكم فيما كنتم. غنطلقهم كاملين ان شاء الله يا ربي، وساعة نرجع معاكم. ها انتم جبرتوني ساليت. هذه هي الاخرانية، هذه هي الاخرانية، اخر وحده هي هذه. هذه عدلت فيها ثلاثة تبارك الله، ثلاثة عدلت فيها. هانتوما دابا غنخليها ترتاح وغنبدا من الاولانية وغنطلق ان شاء الله يا ربي. وهانتوما معايا تبارك الله. شوفوا سبحان الله العظيم، جاو تفسينيه هما هادو. جوزتهم. دابا غنجمع هادشي هذا من هنايا وغنغطيهم شوية يرتاحوا، وانا معكم ان شاء الله باش نطلقوهم. ها انتم المتتبعين ديالنا العجينة ديالي طلقتها، ودابا كنعدل فيهم الشوكولات هنايا في الوسط، كنعدل لهم كاملين الشوكولات شوية شوية. نتوما عارفين باش كيجي فيهم الشوكولات من داخل، كيجيو مزيانين بالشوكولات، والعيال صغارين كيعجبوهم فيهم الشوكولات. انا عندي عاد الشوكولات هذا قطعته وعدلته، دابا غنبدا نلويهم ان شاء الله يا ربي. نتوما عارفين اي واحد كيعرف يلوي كرواسه بطريقة عادية. ها نتوما ماما عصابية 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 كرواسة عصابية تبانة تبانة. هانتوما شنو كنتي كتعملوا صافا؟ كنت نلعب في كوطات. برافو. هانتوما كنطويهم عاديين ونعملوا الطاوه ان شاء الله يا رب. هانتوما المشاهدين دابا حنا يسالينا واحد الطاوه، باقينا واحد الطاوه. شكل كيجيو واعرين هشاشين، ومن عيطيبوا عيتنفخوا. تابعوا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش ال like. انا كنقطع الوسط ديالي، نعدل فيهم شوية الشوكولات. نتوما عارفين العيال الصغار كيحمقوا كروسه بالشوكولات. ها انتوما شوفوا التصويره كيفاش كيجيو مورقين تبارك الله، كيجيو مورقين واخا ما فيهمش الطبقات بزاف، كيجيو مورقين. صورني. ها انتم هادو ما عدلتهم بهاد الطريقة هادي صراحة الله هما كيجيو مزيانين، وكتلويوهم بحال هيدا كيجيو ساهلين كيجيو واعرين، حتى ملي كيطيبوا كيجي المذاق ديالهم واعر. هما ها الطاوات ديالي هما هادو، ودابا غنغطيهم ونخليهم يخماروا شوية شوية، ماشي بزاف حيت اصلا العجينة ديالي كانت خمارت محتاجه. المهم هانتوما معايا ان شاء الله يا ربي متتبعين ديالي. هانتوما انا غطيتهم وخليتهم يخماروا هنايا، ودابا غنمشي نشعل لهم العافية باش نطيبهم ان شاء الله يا ربي. الفرن عندي حامي، غنزيدو عا واحد شوية وصافي. صفاء اش عندك مقلقة؟ حنايا ضربناك. الله يسامح، الله يسامح. يلا قول الله يسامح، يلا جيب وسني، قولي الله يسامح. سلام. يلا دير bye bye المشاهدين ديالنا. bye bye. ها انتم، انا شعلت العافية خليتها تنوض وجيت نجلس بين ما تقات العافية وديك الساعة نطيب كرواسه ديالي ان شاء الله يا ربي ولا شنيك. المهم تحياتي لكم وتحياتي للعالم العربي كاملة بصفة عامه، المتتبعين ديالنا فين ما كانوا، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وبقوا معايا حتى الاخر ان شاء الله يا ربي، وتبعوا الفيديو وما تنساوش ال like والاشتراك في القناه، ومرحبا بالناس الجديدة اللي دخلت، والف مرحبا وتحياتي لكم. شوفوا النار شعلت، الله ينجينا وينجيكم منا يا ربي وينجي جميع المسلمين. ها انتم جبرتوني هرس واحد البيضة الصفر ديال كلشي، ودابا غنخلطها وعندهنهم مخمارو وعندهم يطيبوا ان شاء الله يا ربي. ها انتم انا دهنتهم كاملين، ودابا غندي بسم الله غنديهم يطيبوا ندخل الفرن ان شاء الله يطيبوا. ها انتم انا دخلتهم يطيبوا. نفهم شوية باش يطيبوا. دابا غنشد عليهم وغنخليهم يطيبوا على خاطرهم، حيت الفران ماشي حامي بزاف. ها انتم الكرواسه ديالي بدات كطيب، هي قريبه طيب، بدات كتحمر. ها انتم شوفوا تبارك الله كيفاش جاو، خسرت جاو يا سلام، وطابوا وتحمروا. شوفوا هادو ستيتون، عدد ستيتون جاو ناضيين كي كنقول بعد هادو غنخليهم يزيدوا يتحمروا شوية. ها انتم شوفوا كرواسه ديالي تبارك الله كيف جات ما شاء الله يا سلام، احسن من كرواسه الزنقة. هي عدلتهم ستيتوين، شوفوا الطرق كيفاش جا فيهم مورقين يا سلام. باقا واحدة راها كاينه من فوقي، ما عيبان لكمش شي مزيان حيت ها انتم. شوفوا الطاوه هذه تبارك الله كيفاش جاو محمرين يا سلام، جاو ناضيين. هي فردوس كتحيدهم مع بشوية فردوس كيزوين سخونين. ها انتم شوفوا تبارك الله جاو وشهيتكم فيهم. اللي كتوحم تسمح لنا بزاف، ولا كانت قريبه تجي عندنا، الا كانت قريبه تصيفط لي message ومرحبا بها والف مرحبا. ها انتم شوفوا الكرواسات ديالنا يا سلام. هز ها هي فردوس كديرهم في الطبسي. باقي وحدين اخر، باقي انا غنجبدهم دابا. ها انتم الكرواسه ديالي هي هذه مع واحد الدريرة اتاي يا سلام. ها انتم الكرواسه ديالنا وبريد اتاي هذا، نشربوا اتاي وندخلوا بحالنا ان شاء الله يا ربي. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وتحياتي لكم والسلام عليكم. تهلاو في راسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي، وما تنساوش اللايكات والتعاليق وتردوا عليا كيف جات كرواسه. شوفوا تبارك الله كيفاش جات، عرفتوا هشيشه طلع علينا شي واعرة ومورقه، ما نقولكمش كيفاش جات محمرة يا سلام. عاد وهذه حتى هي تبارك الله جات واعرة، شوفوا جات مورقه جات غزاله تبارك الله وصحية في الدار بعدا. ايوا بريد اتاي ديالنا هو هذا، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، تحياتي لكم والسلام عليكم وتهلاو في راسكم. السلام عليكم. سلامة. صافي عبقرية صافي. هاك انا قطعتهم.